السلام عليكم، معكم اسماعيل وجيت نقدم لكم اليوم la symbolique ديال الرقم 3. كيف ما شفتوا معايا، ملي دوينا على الرقم 2 كان هو الرقم ديال التعاكس وديال التعلم، حيت في هذاك le mouvement اللي كاين ما بين الصغير والكبير، ما بين الابيض والكحل، ما بين البارح وغدا، كتعلم هنايا في هذاك le contraste. ولكن مع هاد le mouvement هدايا ما كيجيبش معاه غير التعلم، كيجيب معاه كذلك واحد الاضطراب. داكشي علاش الاغلبية ديال ملي كيكونوا غير جوج كتكون واحد الاضطراب وكيبغيو يديروا l'union باش يوليو واحد. وتقريبا جميع الحضارات كيقولوا بان الا بغيتي دوز من جوج لواحد خاصك ضروري تمشي للثلاثه. ثلاثة هي الوسيلة الوحيدة اللي كاينه باش ترجع لواحد. مثلا ما بين البارح وغدا، الا بقيتي وسط الحاضر، الحاضر كيجمعهم بجوج وكي dépasser هم. هذاك البارح وغدا غيتلاشاو الهموم ديالهم. ما بين المراة والراجل يمكن لهم يديروا بيناتهم un projet اللي غيحطهم في الان وما غيبقاوش في الانانية ديالهم، لا يكون هذاك ال projet زعما projet matériel ولا ديال un enfant. ما بين الليل والنهار، يعني ما بين الظلمات والنور، يمكن لك تلقى بهذاك le contraste بان راه كاين واحد النور واحد اخر invisible اللي هو ديال الحضور ديالك، ديال la présence، اللي غيكون مضويك à la fois وسط النهار وبالليل. كذلك ما بين الابيض والكحل كاينه واحد الحاجة اللي هي ما بيضة ما كحلة، باش يكون الابيض بيض والكحل كحل، شي حاجة اللي كت séparer بيناتهم. بحال نقولوا بان الثلاثة هي واحد الشبكة invisible اللي كتنظم ما بين الابيض والكحل، بحال ديك الدامه. Voyez-vous, هاد numéro 3 c'est vraiment واحد le nombre magique، حيت كيجمع la dualité ديال الواحد وديال الجوج وكي dépasser ه، كيزيدو من الفوق. هذاك الشيء علاش كنقولوا بان الرقم 3 هو الرقم ديال النظام، ديال l'ordre وديال l'achèvement، ديال الانجاز. الا بغيت تنجز شي حاجه، الا عندك شي مشكل ما بين A و B، خاصك ضروري تلقى كاين الحل واجد ديال une autre solution اللي غتجمعهم بجوج. 3 كيرمز كذلك الحب و la paix، حيت كيكون هو dans un، كما كندويو على la paix كندويو على le calme وعلى la stabilité، يعني فهمتي، كما كتحس بالسعادة الداخلية c'est quelque chose de calme، يعني ما كاينش الحركة بحال الجوج. وهاد l'équilibre هدايا كيكون à travers le 3، حيت كتشوفوا بان le 3 il suffit juste de 3 points باش تصاوبوا المثلث. المثلث هي la structure يعني اللي كتكون la plus solide. الا درتي شي pression على اي شكل 4 5 6، شكون اللي غيشد la charge plus؟ هو ديال المثلث، هو الثلاثة، يعني هي la forme la plus صحيحة. Il faut le moins de points possible باش دير هذيك القوة، يعني il faut trouver en toi le moindre énergie possible. كاين واحد ال paradoxe زوين، القل هو الكثر. هذاك الشيء علاش كيعجبني الرقم 3. وكان زعما si j'ai un petit conseil à donner هو ديال c'est ça، فيما يكون عندك واحد التعاكس يعني entre deux points، مثلا ما عرفتش الخدمة، نقولوا مثلا الخدمة ما عجبكش هاد الخدمة اللي انت فيها دابا، ولا ما عجبكش هاد القراية اللي انت كدير، mais en même temps ما قادرش تحبس هاد الخدمة حيت elle paye les charges، ولا القراية حيت ما عرفتيش شنو غدير ولا تقول لوالديك. Alors peut-être يمكن لك تلقى une troisième solution، sûrement راه كاينه، ديال واش تبدل، تبقى في الخدمة شي شوية عاد تبدلها، ولا تخدم من الدار، ولا ضروري يمكن لك تلقى numéro 3 اللي يمكن له يرافقك. داكشي علاش عزيز عليا. واللون ديالو هو اللون الصفر، حيت كيرمز la lumière ديال la création، حيت كيقولوا بان الواحد هو tellement كيجمع كلشي que ما كيبانش، alors que 3 هو الولد الطبيعي ديال الواحد، حيت 3 هي الخلق، شي حاجة اللي تخلقات، une construction، يعني بحالنا حنا، يعني حنايا هما 3 اللي وسط الجوج اللي وسط الواحد. Voilà, j'espère ما نكونش طولت عليكم، و à très bientôt pour numéro 4.